التركيز مهم، مهم بالفصل الدراسي نركز على دروسنا ونبتعد عن الأمور يلي بتضاعف ذكائنا، مثل التلفزيون والألعاب الإلكترونية والإنترنت. كل هيدي الأمور بتخفف طاقة الذكاء عنا. وأهم شي قراءة الكتاب المقدس حتى نتقوى بمعرفة كلمة الرب. هيدا كان كل شي لليوم.